السلام عليكم. عرفنا من الفيديوهات اللي فاتت ان دراسة الصوتيات شيء مهم في اللغة لأنه بيساعدنا على النطق الصحيح، وعرفنا ان الإنجليزية فيها أصوات علة وأصوات صحيحة vowel sounds و consonant sounds. في الفيديو اللي فات نطقنا مع بعض consonant sounds الأصوات الصحيحة. في الفيديو ده إن شاء الله بننطق مع بعض vowel sounds أصوات العلة. وأصوات العلة ببساطة هي زي التشكيل والمد في اللغة العربية، وعلشان تعرف ده كمل الفيديو للآخر. pen pen fan fan e ship ship e sheep sheep car car hot hot horse horse foot foot food food cat cat bird bird. الصوت ده بنقول عليه شوا. بتا بتا. الأصوات اللي جاية دي vowels لكن بنقول عليها diphthongs، صوتين vowel مع بعض. a make make boat boat I bite bite ow now oi boy ear here air hair poor. وفي أصوات علة ثلاثية باتحاد 3 أصوات علة مع بعض. الأصوات دي air player lower oya employer aya tire hour flower. دي كانت أصوات العلة في اللغة الإنجليزية English vowel sounds. وعلشان نتغلب على مشكلة النطق لازم نتدرب كتير، نسمع كتير وننطق كتير. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وشير لكل الأصدقاء عشان الكل يستفيد. السلام عليكم.